اهتم القرآن الكريم بترتيب أحداث الأمم السابقة وبيانها لأمة الإسلام الخالدة، وليس هذا الاهتمام بمحل من الزيادة أو الرواية والسرد العشوائي، إنما يهدف لتتبع القضايا ذات العلاقة بالدعوة والمواعظ والإقناع والتأثير والعبر، فضلاً عن تبيان الحقائق المتعلقة بالتاريخ الديني للأمم والرسل وحفظها من الدسائس والشائبات. اشتملت آيات القرآن على 3 أنماط من القصص، حيث تمثل النمط الأول بذكر الأنبياء وبعثهم ومعجزاتهم ومواقف أقوامهم وجزاء من آمن معهم أو كفر. أما النمط الثاني فاختص بذكر الحوادث الكبرى والقصص العظمى، كذكر قارون وأصحاب الكهف وأصحاب الفيل. وأما النمط الثالث فكان مداه متعلقا بأحداث بعث النبي محمد عليه الصلاة والسلام ومجريات دعوته وغزواته، كذكر حنين وتشريع الأحكام كما في قصة المجادلة. منهج القرآن في القصص يقوم على موضوعية طرح القصة وجلبها من التاريخ لتعرض بأصلها نقية من التشويه والتغيير، ويسهم النقل الموضوعي في كشف الحجاب عن أصول الشرائع وجعل المستمع للآيات والمتدبر فيها حاضرا في تتابع الأحداث، مستحضرا حكمته وتحكيمه، مميزا للحق والباطل، ثم مصدقا لنبوات الأنبياء بما أجرى الله في قصصهم من حق وعبرة، ومؤمنا بدعوة الرسول محمد عليه الصلاة والسلام ليتضح له من متانة القرآن الكريم وإعجازه، ثم استحضار العبرة وإقامة الحجة وفهم التشريع. يبرز في القصة القرآنية العرض الديني الموجه ليعمل في الروح شعورا بالمسؤولية والانتماء، فيتحقق في القصة ما يتحقق بغيرها من أثر الآيات وروحانيتها وإعجازها. وصف القرآن الكريم أصحاب الكهف بأوصاف محببة تعكس ما يحمله شخوص القصة وأبطالها من قيم تمثل مطلب الإيمان بالله وحده. قال تعالى: نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وفي خبر أصحاب الكهف أنهم فروا بدينهم من ملك ظهر في مدينتهم فعبدوا الأصنام وعبد قومه، فانصرف هؤلاء الفتية عنه إلى كهف خارج المدينة فارين بدينهم. تجتمع الروايات على أن الفتية كانوا على دين عيسى ابن مريم عليه الصلاة والسلام، وأن اسم الملك الكافر دقيوس أو دقنيوس، واسم المدينة التي يحكمها أفسوس أو يقال طرسوس، ومنها خرج الفتية خوفا من الملك على دينهم وأنفسهم. وكان تعدادهم 7 كما رجح المفسرون استشهادا بما ذكره القرآن الكريم. قال تعالى: سيقولون 3 رابعهم كلبهم، ويقولون 5 سادسهم كلبهم رجما بالغيب، ويقولون 7 وثامنهم كلبهم، قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. وفي ذلك قيل إن نفي التعدادين الأول والثاني ظهر باتباعهما جملة رجما بالغيب، بمعنى قذفا بالغيب بغير تثبت أو دليل، ثم استأنف التعداد ليفصح عن العدد الحقيقي، فكانوا 7 وثامنهم كلبهم والله أعلم. خروج الفتية إلى الكهف قيل في أحوال الفتية أنهم كانوا من أبناء الأكابر أو من أبناء الملوك، وأنهم كانوا صغار العمر، وأن الملك دقنيوس كان طوافا على مدن الروم فلا يبقي فيها أحدا على دين عيسى ابن مريم عليه الصلاة والسلام إلا وقتله.
وكان الفتية قد أنكروا ما كان عليه الملك دقنيوس وقومه من عبادة الأصنام واستخفوا حالهم، فذكروا عند دقنيوس أن من أبناء حاشيتك من يعصي أمرك ويسفه آلهتك، فجمع دقنيوس الفتية وأمرهم باتباع آلهته والذبح لها، ثم توعدهم بالقتل بعدما رأى منهم ثباتا على دينهم وعزيمة منهم على التشبث به والدفاع عنه. ثم رأى أن يجعل لهم موعدا يلتمس فيه عودتهم إليه وإلى آلهته، وما كان ليؤخر حسابهم إلا لاعتبار حداثة سنهم وجهلهم بما قد يعمل فيهم من القتل وسفك الدماء وتعليق أشلاءهم على أبواب المدينة كما يفعل بمن على غير دينه. وانطلق دقنيوس خارج المدينة يلتمس أمرا، فاجتمع الفتية على اعتزال الناس والهرب إلى كهف في جبل على أطراف المدينة يقال له بنيجلوس، فجعلوا يعبدون الله ويشغلون سائر أوقاتهم بالدعاء والذكر، وجعلوا أحدهم على طعامهم واسمه يمليخا، فكان إذا أراد الخروج إلى سوق المدينة وضع عنه ثيابه التي كان يعرف بها بشرفه ونسبه، ويلبس أثوابا ممزقة يتخفى بها عن أهل مدينته، فيعود إلى أصحابه بطعام ورزق دون أن يشعر به أحد. عند عودة الملك دقنيوس إلى المدينة طلب الفتية إلى أجلهم الذي أخره لهم، فذكر له الناس ما كان من أمرهم، فجمع جنده ثم انطلق إلى الكهف فبنى عليه ليموتوا داخله، وكان الله قد ضرب على آذانهم، فكان في نومهم فقدان للسمع الذي هو أشد الحواس تأثرا أثناء النوم. ثم بعث الله ملكا على دين عيسى بن مريم عليه الصلاة والسلام، فكان في عهده أن أراد الله بفتح الكهف بيد راع يقصد الكهف ليحمي أغنامه من المطر، فأرسل الله أصحاب الكهف فاختلفوا في مدة نومهم، ثم أرسلوا يمليخا القائم على طعامهم ليشتري لهم، فكان كلما مر بمكان أنكره، حتى إذا وصل السوق وأظهر دراهمه أنكره الناس واجتمعوا يسألون عن أمره، ثم رفعوا أمره إلى الملك فقص عليه القصص، فأتبعه الملك وقومه إلى الكهف ليشهدوا مبعث أصحابه، فلما وصلوا أسبقهم يمليخا إلى أصحابه فضرب الله عليهم فماتوا، فاستبطأه الملك فدخل ومعه قومه فوجدوهم على حالهم، وعجلوا أمرهم فأقاموا عليهم كنيسة ومسجدا يصلى فيه.